Audio Jungle. عند سفرك عبر الصحراء، هل صادفت هذه الوردة الصخرية اللامعة ذات التركيب المدهش والتي تتدثر برداء الرمال الذهبية؟ إنها المصدر الرئيس للمادة الأرضية النادرة التي نتحدث عنها في هذا التقرير الحصري. وعند أهل البادية تشتهر هذه الصخور بأزهار الرمال. لقد أعلنت الحكومة الجزائرية مؤخراً عن اكتشاف مخزون كبير منها في مناطق صحراوية متفرقة بولايات الجنوب الجزائري. ولأهميتها أصدر الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون تعليماته خلال اجتماع بمجلس الوزراء بضرورة تجديد الرقابة على المنجم الذي اكتشفت فيه هذه المادة الأرضية النادرة، والتي تصنف باعتبارها كنز البراكين. كما أوصى تبون بتوسيع خارطة استكشافها، وذلك عقب صدور نتائج تقارير علمية مهمة تفضي إلى احتمالات قوية بوجود مكامن جديدة من هذا الكنز. فما هي حقيقة كنز البراكين الذي أمر تبون بالتحفظ عليه وأوصى بصيانة مكامنه؟ وهل يكون قاطرة جديدة في استراتيجية الجزائر للتنمية المستدامة وداعما قويا لتغيير خارطة الجزائر الاقتصادية نحو مستقبل أفضل؟ هيا بنا نكشف مزيد من التفاصيل. أهلا بكم وكل التحية لحضراتكم. إننا يا سادة نتحدث عن الباريت أو الباريتين، كنز البراكين، والذي يأتي نسبه إلى البراكين من كونه يعود في نشأته الأولى إلى الفترة التي تنشط فيها صهارة الحمم البركانية، ويظل مستمر في مراحل التكون والتشكل خلال فترة الانطفاء وظهور الرماد البركاني. وعلميا ينتمي الباريت إلى فئة المعادن والفلزات القلوية الترابية ذات الكثافة العالية، رمزه الكيميائي BA، وعدده الذري في الجدول الدوري 56. لونه الأساسي الأبيض، وإن كان في بعض الأحيان يشوب مسحة طفيفة من اللون الأصفر أو البني أو الأخضر أو الأحمر أو الرمادي. وتأتي اختلافات اللون هذه على خلفية نسبة أكاسيد الحديد والكبريت والمادة العضوية الملتصقة به. ومن سمات وخصائص مادة الباريت الفريدة أن معامل القشط فيها منخفض ودرجة الانصهار عالية، وهي ناعمة جدا في حالتها النقية، وتتحول إلى مسحوق عند تعرضها لدرجة حرارة ما بين 1000 و2200 مئوية. وأفضل الأماكن للبحث عنها بالقرب من مناجم الرصاص والزنك والفضة، وفي تجاويف الصخور البركانية، وكذلك في الرواسب البركانية بجوار ينابيع المياه الساخنة. وأحيانا تكون مرتبطة بخام الهيماتايت وما يعرف بمجموعة المعادن الزنجليتية. وفي العادة يوجد الباريت على هيئة بلورية متماسكة في تجمعات لوحية متباينة الطول قد تتجاوز المتر طولا في بعض الأحيان. وفي الوقت الحاضر تصنف الصين باعتبارها المنتج الأكبر، بينما تأتي الولايات المتحدة الأمريكية في الطليعة كأكبر مستهلك للباريت في العالم. وعلى الصعيد الوطني الجزائري أعلن عن اكتشاف مكامن أرضية تحتوي مخزون استراتيجي كبير من هذه المادة النادرة التي تبحث عنها الدول الكبرى، وذلك لأهميتها الاقتصادية والصناعية كما سنبين بعد قليل. وبحسب تقارير حديثة صادرة عن وزارة الطاقة والمناجم، فإن الجزائر مؤهلة للصعود إلى مركز متقدم عالميا في مجال إنتاج الباريت بعد اكتشاف أكثر من 1.5 مليون طن في منجم واحد فقط، وهو منجم إشمول بولاية باتنا.
وثمة مؤشرات قوية على وجود مستودعات منجمية أخرى جاري التأكد منها حاليا في إطار خطة عمل استكشافية تستهدف 16 موقعا تم تحديدها بدقة على خريطة جيولوجية، منها 11 موقعا في الوسط و5 مواقع بأقصى الجنوب. وبهذه المستودعات الأرضية تأمل الحكومة الجزائرية أن تكون منافس قوي لكبار منتجي الباريت في العالم خلال المستقبل المنظور. وكان الرئيس تبون قد أشار إلى ذلك في إطار خطة الدولة لتقليل الاستيراد والتوسع في التصدير المصنع وليس الخام، وقال إن إمكانيات الجزائر قادرة على تحقيق ذلك. وكشفت السيدة نجيبة بورنان المديرة العامة للمناجم بوزارة الطاقة عن وجود تحالفات وشراكات استثمارية كبيرة في القطاع المنجمي بالجزائر، وأن مكامن الباريت تحظى باهتمام متصاعد من قبل هذه التحالفات والشراكات نظرا لمستقبلها الواعد. جدير بالإشارة أن الدول الكبرى تسعى للحصول على هذه المادة الأرضية النادرة وتأمين مخزون استراتيجي منها للأسباب التالية: لا يمكن التنقيب عن النفط والغاز واستخراجهما من باطن الأرض من دون الباريت، حيث يستخدم كعامل ترجيح لسوائل الحفر من أجل تجنب وقوع الانفجارات، وكلما كان الحفر عميقا ازدادت الحاجة إلى رفع نسبة الباريت. ويقدر حجم المستهلك من الباريت العالمي في حقول النفط والغاز بنحو 70%، ويدخل في صناعات كيماويات الباريوم ذات الطبيعة الاستراتيجية بنسبة 15%، ولأغراض الحشو في صناعة السيارات ومواد البناء العازلة والدهانات الملونة بنسبة 14%، بينما نسبة 1% المتبقية تدخل في أغراض وصناعات أخرى. ومن طائفة الصناعات المتعددة التي يدخل فيها الباريت صناعة الأسمدة الزراعية والورق والمواد البلاستيكية ووسادات المقابض واللوحات المطاطية والواقيات من المواد المشعة وإلكترونيات التلفاز والحاسوب ومخاريط المرور وبطانات الفرامل وكرات الجولف وغير ذلك. ونأتي إلى السؤال المنتظر: ماذا يعود على الجزائر والجزائريين من الاكتشافات الأخيرة لهذه المادة النادرة؟ أولاً، تحقيق عائد اقتصادي من وراء الاستثمار في عمليات الاستخراج والتعدين والتوجه نحو تصدير هذه المادة ذات الطابع الاستراتيجي بدلاً من استيرادها، وبالتالي جلب حصيلة معتبرة من العملات الحرة تضاف إلى خزينة البنك الوطني المركزي وتدفع معدلات التضخم إلى التراجع، ومن ثم تساعد في نمو الاقتصاد الجزائري. ثانيا، إن اكتشاف احتياطيات كبيرة من هذه المادة في التراب الوطني يمنح الجزائر مكانة دولية رفيعة في السوق العالمي للأتربة والمعادن النادرة، مما ينعكس على اعتبارية القرار الجزائري الدولي وجعل كلمة الجزائر مسموعة ومقدرة في المحافل وأروقة صنع القرارات الاقتصادية والسياسية، بل بالأحرى القرارات الاستراتيجية. ثالثا، توفير آلاف من فرص العمل ذات العائد المجزي أمام الشباب الطموح، ومن ثم القضاء على الإشكالية المزمنة للبطالة. رابعا، توطين تقنيات الاستخراج والتعدين الحديثة داخل البلاد والعمل على تطويرها وبناء قاعدة وطنية عريضة من الكوادر والكفاءات العلمية والعملية القادرة على تشييد بنية صناعية متكاملة تعتمد على الخامات المعدنية المستخرجة من أرض الجزائر العامرة. وإذا كان لنا كلمة نختتم بها فإننا نشير إلى ضرورة الأخذ في الاعتبار تحقيق مبدأ الاستدامة لهذا الإرث والحفاظ على نصيب الأجيال القادمة. نرحب بتعليقات مشاهدينا الكرام، ونأمل أن تتسم التعليقات بالآراء الجادة التي تحظى منا بكل تقدير واحترام، ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.